على حديقة طيور، فهلا خليكم معنا. طبعا هلا رح ناخذكم جولة بالمحل. Hold me close till I get up. Time is barely on our side. I don't wanna waste what's left. The storms we chase are leading. وهي نعامة، طبعا هي من أكبر الطيور بس موجودة بأستراليا، ومسويين لها زي بأستراليا. طبعا هذا أتوقع الله علي. هذا أتوقع إنه الملك الحزين، بس لسه أنا مو متأكدة. كثير لونه حلو وشعره بتحسه زي البطة. طبعا هلا شوفوا هدول الحمامات، في بيناتهم هذا الببغاء الكبير كثير عنده أجوان، بس ما بعرف ليش ما عم بيقلدنا. يلا هون في هذا الببغاء، هذا دجاج أسود وفي منوع كمان ألوانه وغالي، بس شوفوا شعره كيف هيك طالع فوق فوق. كلهم بنقروا الإصبع بوجع كثير بوجع. هلا نشوف الحمامات البيض. هدول حمامات برية. هذا كثير حلو. هلا هون في أرانب. شوفوا هذا الأرنوب ناديتها. طبعا هذا الصقر أنا بعرف ليش ما حطوا كمان صقور، لأنه رح يتأكلوا مع بعض. شايفين هدول؟ ما بعرف إيش هم، بس خايفة إنه ينقلوني. بس طوال، رجلهم هيك طوال. هلا خلينا نروح الحيوان اللي بعده. طبعا شوفوا هذا ديله، يعني الديل تبعهم زي ثعبان، ما بعرف. طبعا هذا بعرف اسمه بس نسيته. دار عمي فيه مثله. طبعا هدول الطواويس، مرة جابوا لنا طاووس اللي هو ملون على المدرسة، وبتذكر انه حكوا لنا انه انثى.